السلام عليكم اخواننا الاردنيين الاصلاء، اهل المملكة الاردنية الهاشمية. البارحة اللي صار في الملعب عم يحسبوها عن الناس الطيبين بالعراق، وحسبوها عن الناس اللي كرموكم بالعراق. هذول يعني هذول قلة، والله قلة، وذولا ما يحسبوا على الجمهور العراقي. اللهم ربي يرجعهم من رشدهم، لان هذا سلام جمهوري بلد، وهذا سلام ملكي للمملكة الاردنية الهاشمية. واحنا نقدم كل اعتذارنا باسم الجماهير العراقية، باسم كل انسان يحبكم، باسم الناس اللي قاموا لكم بالواجب واستقبلوكم وفتحوا بيوتكم. الله يحفظكم. وهاي اعتبروها بزنة صيف، يعني بزنة مال مطر. احنا بلدين متصاهرين، بلدين اخوه واعزاء. الله يحفظكم. شفتوا اللواعيب ما قبلوا، شفتوا ايمن وعلي جاسم، وانا ما اشتري للجمهور، ترى ذولا قلة كلش. الجمهور العراقي مثقف، الجمهور العراقي ميسي بالمباراة سألكم لا، سألوا جمهوركم لا، احنا نحبكم وانتم اهلنا وحسبوه علينا. وتحية الى المملكة الاردنية الهاشمية، والى جلاله الملك ابو حسين، والى ولي العهد، والى الامير علي، والى كل الجمهور الاردني الموجود بالاردن واللي كان في ملعب المدينة الرياضية. الله يحفظكم، نظل اهل واصدقاء. وارجع اقول اعذرونا وحسبوه علينا، وحتى اللي سوى هذا الشيء تقول له ابويا بالمستقبل شوية على كيفك، ورجع عن رشدك. ورجع اقول للجمهور الطيبين اللي كانوا ما قبلوا لهم، جمهور مثقف الجمهور العراقي ما قبلوا لهم، قالوا اسكت اسكت. على كل، اخوكم رئيس الرابطة العراقية مهدي الكرخي، واعتذار بوسه، واعتذار بوسه، واعتذار بوسه من الشعب الاردني. وتحية الى السلام الجمهوري الملكي للاردن. مع السلامة.